السلام عليكم متتبعين الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوال جيده. هنا جبت لكم واحد الفيديو غيكون شوية مختلف. هنايا كانت جاتني واحد الزيارة للاقارب بمدينة الرشيديه وبغيت نشارك معكم هاد السفر ديالي ونشوفوا حتى ديك الشيء، ديك المناطق الجنوبية كي دايرة، وتعطيوني الراي ديالكم. كنتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى التالي. وما بغيتش، ما كنت بزاف كنختصر الفيديو باش ما يجيش طويل. شحال ديال فيديوهات اختصرتهم باش ما يجينيش طويل. هنا كنوريكم غير الطريق باختصار. هنا انت الدخله ديال هنايا مدخل ديال غار زعبل اللي كيدخلك على مدينة الرشيديه. هو غير نفق صغير زعما، ماشي زعما شي غار هكا كبير. دزنا منو، صراحة كانت الطريق خاويه، ما كانش داك الازدحام وداك الشيء. مع شهر 9 كانت، يعني ملي كيكون الدخول مدرسي ما كيتحركوش الناس بزاف. صافي هنايا كملنا الطريق، كملنا الطريق ديالنا باش ندخلو على الجهة ديال داك السد ديال مدينة الرشيديه، ال barrage. هذا ال barrage ديالهم كيبان من بعيد، صراحة حتى هو فيه منظر جميل جدا. والطريق حتى هي كلها صراحة زوينة، مناظر طبيعية خلابة. صافي انا اختصرت، ما بغيتش نطول الطريق. هنايا وصلنا ل centre الرشيديه، وقفنا شوية ارتاحينا. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم الفيديو. هنا كان الليل، كان مكام وكان الجو مبرد. هنا عاوتاني الصباح، من الصباح راني كنصور من السطح ديال الدار. صراحة عندهم الهدوء، ما عندهمش داك الضجيج. و هيا سبحان الله المدينة زوينة سياحية، انا عجبتني. هي واخا هي المدينة ديالي من الاصل، انا من تما، ولكن ما كنمشيش، قليل فاش كتجيني شي فرصة نمشي. هاد المرة كانت جاتني هكذا واحد الزيارة، مشيت نزور العائلة، هي هذيك مشيت مع العائلة ديالي، قلنا ما فيها باس ندم يزور الاصول ديالو ويشوف عاوتاني الاحباب والاقارب، صلة الرحم. هنايا le centre ديالهم تا هو صراحة زوين، جاي فيه الخضوره. انا جاتني كتشبه مدينة مراكش بديك اللون ديالها، اللون ديال العمران. وهي في شهر 9 صراحة مبردة زوينة، والشتا كطيح والبرودة. هنا راني خرجت لباب الدار وكنصور الشتا. نتوما شوفوا الاجواء صراحة مزيانه بزاف، كان ونقيه. كنتمنى تزوروا هاد المدينة وتدوروا فيها وتساروا فيها، صراحة تستحق الزيارة. وسمحوا لي بزاف طولت عليكم، كنبغي نحط الفيديوهات ولكن ما كنساليش. من هادي دابا جاتني هاد السفر هذا، صافي ما بقاش كاين الوقت كندير مع السفر. وهادي كنت مسجلاه شحال هادي. في الاول ديال 9، يلاه دابا كتاب نحطو. سمحوا لي متابعين. صافي هنايا عاوتاني هنا عاود شدنا الطريق، مشينا لجوايه سميتو تنغير. دابا انا البلايص ما حافظاهمش بزاف الاسامي، مع شحال هادي ما مشيت. كاين شي المهم انا مع راه شي 7 سنين هادي ما مشيت لديك الجوايه. هنايا كاينين هاد الواحات، تا هاد الجوايه هادو صراحة مناظر مزيونين بزاف. هنايا كنا شدينا الطريق مشينا لجهة مرزوقة، وشدينا جهة ما بين الرصاني ارفود، وعاد نهبطو لجوايه مرزوقة. ما تنساوش ديروا لايك وتعليق وتعطيوني الرأي ديالكم في هاد المدينة، هاد المناطق الجميلة في جوايه هاد الجوايه. هاد المنطقة هادي كنظن سميتها تنغير، هادي هي تنغير، ديك واحة تنغير. هي فيها صراحة ما شاء الله مناظر جميلة جدا، ويعني في وقت الخريف كتكون داك السواقي عامرين، يعني الحمد لله كاين الخير هاد العام، والتمر عندهم موجودة. هنا راهي كنصور غير من الطوموبيل. كنتمنى نكون شديت زعما الصورة هي هذيك. شحال من حاجة صورتها مبغيتش نحط بزاف باش ما نطولش الفيديو. ها نتوما شوفوا تبارك الله على المناظر. هادو دوك القصور ديال داك شي يقولوا لهم بحال تجمعات سكنية صغيرة. هي صراحة طريق طويلة ما بين الرشيديه حتى المرزوقه، طويلة الطريق بزاف. نشوفوا تبارك الله هنايا التمور والده. نخليكم مع المناظر تاع وصلت جيت مرزوقه. هنا راه كنا قربنا وصلنا صافي ديك الجوايه. وكنشكر بزاف المشتركين الجدد اللي دخلوا والمشتركين القدام، شكرا لكم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم والمشاهدة ديالكم. وما تنساوش ديروا لايك، حيت بزاف اللي كيتفرجوا كينساو ديما سبحان الله لايك. هنايا صافي هنا المدخل ديال المرزوقه، هي هنا ديك الجهة ديال فين كيشربوا حليب الابل. صافي كنا وقفنا هنايا ومشينا للجهة ديال الابل فين كيربيوهم. هنايا الا بغيتي كيعمر لك كيحلب لك، بغيتي عاد يوجدوا لك، تيحلب لك الحليب وعاد كيعطيه لك. شوفوا تبارك الله الابل ما شاء الله. يعني صراحة كانت خاوية المنطقة، خاوية مع دابا، مع كانت وقت القراية شهر 9 ما كاينينش الناس، قليل قلال بزاف. سعيدة تسوي مدتي قرعة تديه معاك. هاد ديال تسوي. بغيتي تشربيه تما كتشربيه. ونسو بعدها. سبحان الله، كيحلبو كيديروا واحد الصوفه هكا من الفوق بحال الرغبة. اسيا سعيدة اسيا. صافي شربنا شوية ودينا معنا شوية. هنا بعض الصور ديال الواحات. صراحة تبارك الله عندهم مناظر زوينة. هنا عاد اللي بغى الجهة ديال ياكل مدفونة خصو يمشي الجهة ديال الرصاني، جواه الرصاني جهة السوق. السوق راه معروف تمايا، تما صراحة عندهم مدفونة غزالة تبارك الله، كيصوبوها من داكشي. صافي هنا رجعنا بحالنا، صافي جا الليل رجعنا للدار. وشكرا لكم بزاف على المشاهدة والفيديو، ان شاء الله قادم. مع السلامة.